وفي الوقت ده خطرت في بالي فكرة، فكلمتها في التليفون، بس التليفون قعد يرن وهي ما بترد. عدت المحاولة اكتر من مرة بس برضه مفيش امل انها ترد، فعرفت ساعتها ان هي مش في البيت ومش عارفة ترد. الشك بدأ يسيطر عليا اكتر وكنت في منتهى الغضب، بس كنت لازم اتأكد الاول. طلبت بيت حمايا وحماتي وسألتهم عليها يمكن كانت راحت لهم، بس هم قالوا لي ان هي ما جاتش. وفي اخر محاولة اتصلت بتليفون البيت بس برضه ما بتردش خالص. اتجننت وبدأت افقد فجأة وقفت تاكسي ورحت على البيت جري. قعدت اقول في نفسي والشيطان بيلعب بدماغي، اكيد هم عندي في البيت دلوقتي، مفيش امن من البيت انهم يتقابلوا فيه. ازاي تعمل فيا كده؟ ازاي تخوني بالطريقه البشعه دي؟ ومجرد لما وصل التاكسي قدام البيت نزلت منه زي المجنون بجري وانا عارف ان هلاقي حاجه جوه. وقفت قدام باب البيت وانا متضايق جدا، خلاص جايب اخر بمعنى الكلمه. فتحت باب البيت دورت عليها في كل حته ما لقيتهاش. دخلت اوضه النوم واتفاجئت من اللي شفته. اتفاجئت ان هي نايمه ولابسه اللبس بتاعي واخده صورتي في حضنها. استغربت من اللي انا شايفه. ايه ده؟ شفت ساعتها قد ايه انا ظلمتها، قد ايه انا راجل شكاك ووحش من جواي. بشك في اللي بتصني، وبشك في اللي قلبها متعلق بيا، بشك في اللي شايفاني كل حياتي، بشك في اللي مستعده تضحي بنفسها علشان. شفت نفسي قد ايه انا صغير وقد ايه الشيطان بيعرف يلعب بعقل. قربت منها وبوستها من دماغي. فتحت عينيها واللي كان شكلها نايمه وهي بتبكي، فراحت قايمه حضناني بمنتهى الشوق واللهفه وقعدت تعيط وقعدت تقول لي انا قعدت ادعي ربنا طول الليل انك ما تغيبش عني كتير. بصيت لها وانا في منتهى الخجل وقلت لها انت لابسه هدومي ليه؟ ردت عليا وهي مبتسمه وبتقول لي كنت عايزه اشم ريحتك، كنت عايزه احس ان انت حواليا عشان احس بالامان. اتصدمت ساعتها وعرفت قد ايه ان الشيطان ممكن يودينا في سكه تخرب علينا الدنيا وتخرب علينا حياتنا. الشك المرضي من اسوأ الحاجات اللي ممكن تحصل بين الراجل ومراته. انت بتشك بطريقه بشعه، يعني انت ما عندكش ثقه في نفسك، يعني انت ما عندكش ثقه في اللي حواليك، يبقى انت حاسس ان اختيارك غلط. الشيطان دايما بيدخل لنا من الحتت دي. اشك بطريقه غلط، ما اثقش في اي حد حواليا، اقف للي حواليا على الواحده، كده خلاص البيت انهار. لو انت عندك ثقه في نفسك عمرك ما هتشك في اللي حواليك. لو عندك ايمان قوي بربنا انه دايما معاك، دايما ربنا هيبعت لك البني ادم الصالح اللي هيشوفك كل دنيته.